تحياتي. هذا الفيديو يندرج ضمن إطار سلسلة أفكار الفيزياء، وما زلنا نتحدث عن فكرة الأثير إيثر التي في الواقع احتلت مكانا رئيسيا في فيزياء القرن التاسع عشر. والوظيفة الرئيسية في القرن التاسع عشر كانت الوظيفة الرئيسية، يعني مثلا كان يظن في مطلع القرن التاسع عشر أن الحرارة هي شكل من أشكال الأثير، أو أنه هي أثير، وكذلك الكهرباء المغناطيسية. العلم في خلال القرن التاسع عشر تخطى هذه الفكرة، وألحقت هذه المجالات أو هذه النطاقات ألحقت بمفهوم الطاقة في الواقع، المجال والطاقة. لكن مع ذلك استمر، يعني الأثير، افتراض وجود أثير استمر، والأثير هو طبعا مائع مطلق الميوعة، له خصائص غريبة ويمتد في المكان كله. فتم الحفاظ على مفهوم الأثير حتى في نهاية القرن التاسع عشر. السبب في ذلك أن الأثير عد وسطا ضروريا لانتقال الضوء. الضوء هو أمواج كهرومغناطيسية تحديدا، وهذه الأمواج الكهرومغناطيسية كان يظن أنها في حاجة إلى وسط مادي، ولذلك يعني افترض هذا الوسط المادي وهو الأثير، فالأمواج الكهرومغناطيسية تنتقل في الواقع من مكان إلى آخر في الأثير. هذه هي الفكرة، ولذلك يعني ظن أن الأثير ضروري لكي يكون هناك وسط ينتقل الضوء والأمواج الكهرومغناطيسية فيه. ولكن كان هناك أيضا وظيفة أخرى للأثير، وهو وظيفة المكان المطلق. خلينا نرجع لنيوتن ونشوف. في الواقع قانون نيوتن الثاني أو قوانين نيوتن تطيع مبدأ نسبية غاليليو، بمعنى أن قوانين الميكانيكا لا تتغير إذا انتقلنا من مرجع إسناد قصوري إلى آخر. ومراجع الإسناد القصورية هي مراجع الإسناد التي تتحرك بالنسبة إلى بعضها بعضا بسرعة ثابتة في خطوط مستقيمة. وتميز الميكانيكا ما بين مراجع الإسناد القصورية ومراجع الإسناد المتسارعة. يعني على سبيل المثال، إذا راقبنا أو إذا أجرينا قياساتنا ومشاهداتنا من منصة تدور حول نفسها، فنكون في هذه الحالة قد أجرينا هذه القياسات وهذه المشاهدات من مرجع إسناد متسارع أو غير قصوري. فإذا هذا التمييز بين مراجع الإسناد القصورية ومراجع الإسناد المتسارع. ومبدأ النسبية الجليدية ينص على أن قوانين الطبيعة الميكانيكا تحديدا لا تتغير إذا انتقلنا من مرجع إسناد قصوري إلى آخر. ولكن نيوتن تساءل: ماذا بشأن مراجع الإسناد القصورية؟ في سلسلة من التجارب الفكرية جدانكن experiments، نيوتن في الواقع بيّن بأنه هناك تسارع مطلق، ليس هناك سرعة مطلقة. لا نستطيع أن نستدل تجريبيا على سرعة مطلقة، لكن هناك تسارع مطلق. أن التسارع هو مطلق لأننا نشعر بمؤثرات تسارع عندما يتسارع. في رأي نيوتن عندما يتسارع أو تتسارع منصة مشاهدة بالنسبة إلى المكان المطلق، تظهر هناك قوى قصورية نستطيع أن نسميها، أو قوى حتى وهمية، بمعنى أنها لا تنتج عن تفاعلات مادية معينة. تنشأ قوى تؤثر على الأجسام، وهذه القوى لا تنبع من تفاعلات مادية معينة، من تفاعل الجاذبية، من الاحتكاك إلى آخره، وإنما في الواقع تنبع من حالة التسارع. ولذلك فهي ليست قوى فعلية. نيوتن
يعني رأى أنها وهمية أو قصورية، فتنبع هذه القوى. مثل مثلا في حالة المنصة التي تدور حول نفسها تنشأ قوة طاردة مركزية centrifugal force تدفعنا إلى الخارج، إلى خارج الحركة، إلى خارج المنصة. وأيضا ما يسمى قوة كوريوليس. يعني بمعنى آخر فإن قانون نيوتن الثاني لا ينطبق في نقائه في هذه المنصات، في هذه المراجع الإسناد. في مراجع الإسناد غير القصورية أي المتسارعة في الواقع قانون نيوتن الثاني لا ينطبق في نقائه، لأنه تدخل هنا قوى، هذه القوى القصورية أو القوى الوهمية. فنيوتن قال بأن وجود مثل هذه القوى يعني وشعورنا بهذه القوى وأكبر دليل على أن هناك تسارعا مطلقا، ولا على أن التسارع يتم بالنسبة إلى المكان المطلق. فالتسارع هو الذي يكشف عن المكان المطلق وليس السرعة. السرعة لا تكشف عن المكان المطلق، كل السرع في الواقع مكافئة لبعضها بعضا، لكن التسارع هو الذي يكشف عن ذلك. وبالفعل يعني عندما نكون في طائرة، عندما تكون الطائرة مثلا متحركة بسرعة ثابتة في خط مستقيم لا نشعر بحركتها، لكن عندما تقلع وعندما تهبط نشعر بحركتها لأنها تكون متسارعة عند ذلك. فنشعر نحن بالتسارع ولا نشعر بالسرعة. فمثلا في حركة الأرض لا نشعر بحركة الأرض حول نفسها وحول الشمس، لأن التسارع يكون قليلا جدا. تسارع الأرض نحو مركزها من جهة ونحو مركز الشمس من جهة أخرى يكون صغيرا، فلا نشعر بهذه الحركة. أما السرعة تكون كبيرة ولكننا لا نشعر بالسرعة، السرعة في حد ذاتها لا نشعر بها. فإذا لدينا نيوتن قال إنه بالميكانيكا لدينا مكان مطلق، أننا نستطيع أن نستدل على المكان المطلق بالتسارع وبهذه القوى القصورية أو الوهمية. الفكرة هذه هي أيضا يعني كانت غريبة، إنه هذا المكان هو عبارة عن يعني ليس مادة بالمعنى الصحيح، هو إطار للفعل المادي، هو إطار أو وعاء للمادة، وعاء للجسيمات، وعاء للجسيمات المتحركة، لكنه ليس مادة بالمعنى الصحيح، بدليل أنه لا يتأثر بما يحتويه من مادة. هو مطلق وخصائصه مطلقة، خصائصه هي في الواقع خصائص الهندسة الإقليدية، وهذه مطلقة. وهو يعني هو عبارة عن وعاء للمادة، لكنه ليس ماديا بالمعنى الصحيح، ليس ماديا قائم في ذاته، حتى لو لم يكن هناك مادة فيه يكون قائما في ذاته، وليس مادة بالمعنى الصحيح. وهذه الفكرة يعني لم تستسغ تماما، إنه هذا المكان المطلق الذي يعني الذي يظهر نفسه عبر التسارع، مثلا تسارع الجسيمات، لكنه في الواقع يعني وليس ماديا بالمعنى الصحيح، لكنه يظهر وجوده عبر حركة المادة، الحركة المتسارعة للمادة. شيء غريب، يعني صعب أن نتصور أن الجسيمات مثلا تتحرك وتتسارع بالنسبة إلى شيء غير مادي تماما، اللي هو هذا المكان المطلق، الخلاء المطلق. يعني غريبة الفكرة. ولذلك يعني كأنه علماء القرن التاسع عشر وجدوا ضالتهم من هذه الناحية في فكرة الأثير. ليش؟ لأنه هون طبعا ملأوا المكان المطلق، مكان نيوتن بالأثير، وبهذه الطريقة حلوا مشكلة انتقال الضوء ولاحقا الأمواج الكهرومغناطيسية. ولكن أيضا يعني قالوا إنه الحركة التسارع يتم ونشعر بالتسارع لأنه يتم بالنسبة إلى الأثير،
يعني الأسير هو مرجع الإسناد المطلق، هو المرجع الإسناد الذي تأخذ قوانين الطبيعة شكلها الطبيعي فيه. وهو شيء مادي، صحيح أنه ليس المادة المألوفة ولكنه شيء مادي. فإذا يعني كأنه يعني هون وجدوا ضلتهم فيه، لأن الأسير في الواقع أكسب المكان المطلق صلابة مادية، أو أكسب المكان المطلق جوهرا ماديا، صفة مادية، صفة جوهرية مادية. فبدنا نتكلم عن حركة الأجسام ليس بالنسبة إلى خلاء مطلق، وإنما بالنسبة إلى أسير يملأ المكان كله. فصار لدينا مرجع إسناد مادي حقيقي، وليس مجرد شيء تجريدي اللي هو المكان المطلق. ولذلك يعني كان هناك شعور بأن هاتين الوظيفتين للأسير تكسبانه ضرورة، يعني تجعله ضروريا في النظرية الفيزيائية. وظيفة حامل الأمواج مثل الضوء، ووظيفة مرجع الإسناد المطلق. هو مرجع إسناد مطلق، وكل الحركات تتم بالنسبة إليه، والتسارع الأجسام تتسارع بالنسبة إليه، وهذا التسارع يكشف عن وجوده، أي عن وجود المكان المطلق المليء بالأسير. فالأسير إذا اكتسب يعني فكرة الأسير اكتسبت دعما كبيرا في نهايات القرن 19 ارتكازا إلى هاتين الوظيفتين. وبالفعل يعني نجد أن ماكسويل تعامل مع الأسير بوصفه حقيقة، وكذلك لورنتز والعلماء الآخرين وبوانكاري والعلماء الآخرين في نهاية القرن 19. ونجد بأن في الواقع يعني أن شغل أولئك العلماء النظري ارتكز إلى مفهوم الأسير. طبعا برزت هون فكرة إنه إذا كان الأسير حقيقة، إذا كان موجود، المفروض أن نستطيع أن نقيس السرعة بالنسبة إليه. لابد أن يكون هناك سرعة مطلقة. صحيح أن الميكانيكا، قوانين الميكانيكا لا تكشف عن سرعة مطلقة، وإنما فقط عن سرعة نسبية، لأنها تطيع مبدأ نسبية غاليليو. ولكن ماذا بشأن الضوء؟ وماذا بشأن المجال الكهرومغناطيسي؟ هنا لدينا نطاقات في الواقع يمكن أن تكشف عن السرعة المطلقة، ويمكن أن تكشف عن السرعة المطلقة بالنسبة إلى الأسير. مدام هناك أسير يجب أن نكشف في الواقع عن الحركة وعن السرعة بالنسبة إليه. فإذا برز الشعور بأنه يمكن في الواقع أن نكشف عن السرعة المطلقة، ليس بقوانين الميكانيكا التي لا تميز بين السرع، وإنما عن طريق التجارب الضوئية. التجارب الضوئية يمكن أن تشير إلى هذا الأسير وإلى السرعة المطلقة بالنسبة إلى هذا الأسير. وهذا ما بدأ العلماء طبعا، يعني حتى خلال القرن 19 كان هناك محاولات لقياس السرعة المطلقة بالنسبة للأسير، ولكن أشهر تجربة أجريت في القرن 19 للكشف عن سرعة جسم مثلا بالنسبة إلى الأسير، يعني عن السرعة المطلقة، كانت تجربة مايكلسون ومورلي عام 1887. عام 1887 أجرى مايكلسون ومورلي أجريا تجربة للكشف عن السرعة المطلقة بالنسبة إلى الأسير، وجاءت النتيجة سلبية تماما. يعني جاءت النتيجة، أي بمعنى آخر النتيجة جاءت يعني لكي توحي بأنه لا نستطيع أن نكشف عن وجود الأسير، أنه ليس هناك وجود للأسير. طبعا هي حيرت نفرا من العلماء في ذلك الوقت، وبدأ العلماء الكبار أمثال لورنتز وبوانكاري محاولتهما للتغلب على هذه النتيجة
النتيجة السلبية. يعني كان ظنوا بأن هذه التجربة ستكشف مثلا عن حركة الأرض عبر حركة الضوء، ستكشف عن حركة الأرض في الأثير، ولكنها لم تفعل ذلك. يعني سرعة الضوء لم تتغير بالنسبة إلى الأثير كما يجب، يعني بدت وكأنها مطلقة في حد ذاتها، وبدت وكأنها لا تأبه للأثير سواء كان موجودا أم غير موجود. طبعا لم يتم التخلي عن فكرة الأثير بمجرد إجراء هذه التجربة، ولكن هذه التجربة خلقت بلبلة لدى بعض العلماء، بالذات لدى أمثال لورنتز وبوانكاري وماكس إبراهام وآخرين. يعني كانت النتيجة السلبية التي أتت بها التجربة في الواقع أثارت بلبلة في بعض الأوساط العلمية المتقدمة. لكن ظل كل العلماء يفكرون بدلالة الأثير، حتى كان ألبرت أينشتاين، لأنه عام 1905 وضع أينشتاين نظرية النسبية الخاصة على أساس انعدام الأثير، على أساس أن الأثير غير موجود. يعني أينشتاين أطاح فكرة الأثير عام 1905 ووجد أنها فكرة ليست لا ضرورة لها. وطبعا يعني أينشتاين سار على خطى إرنست ماخ الفيلسوف النمساوي الذي كان يرى أن هناك أفكار ميتافيزيقية تشل تقدم العلم وتقدم الفيزياء، وأن علينا أن نجتث هذه الأفكار الميتافيزيقية من قلب النظرية الفيزيائية. وفي ذهنه كان إلى حد ما فكرة الأثير، أن الأثير فكرة ميتافيزيقية ليست ضرورية، ومن ثم ينبغي اجتثاثها من قلب النظرية الفيزيائية. هذا كان موقف ماخ. أينشتاين في ذلك الوقت يعني كان ماخيا إلى حد كبير، فأينشتاين تخلص من فكرة الأثير وأكد على مبدأ النسبية وعلى عمومية مبدأ النسبية، ووضع بدلا من الأثير فكرة أن سرعة الضوء مطلقة لا تتغير إذا انتقلنا من مرجع إسناد إلى آخر. وهذا ما أريد أن أفصل الحديث عنه في الفيديو القادم، يعني كيف أطاح أينشتاين مفهوم الأثير. هذا ما سأتكلم عنه في الفيديو القادم، فإلى اللقاء.